بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنقدم لكم هاد الحريشات، تيجيو رائعين، كيوجدوا بسرعة، معلكين وهشاش كيف ما كتشوفوا. ها النتيجة ديالهم، كيتفرتوا رطبين وهشاش. بسم الله على بركة الله. نبداو بطريقة التحضير. عندنا بيضة نديرو عليها كاس ديال السنيده، نصف كاس سنيده عفوا، نصف كاس زيت، نزيدو عليهم نصف ملعقة من الملح، دانون، اي دانون كتفضلوه، vanille، طبيعي، اي دانون. نضيف دابا la vanille، جوج خمارات، نضيفو 3 الكؤوس ديال السميده رقيقه، دابا هي ساليناها، غنخليوها ترتاح واحد 10 دقائق ومن بعد نرجعوا معكم نكملوا. هو الخليط ديالنا من بعد ما ارتاح 10 ديال الدقائق، دابا غادي نكوروه ونمرمدوه في السميده ونحطوه في صفيحه الفرن. بسم الله. والحجم اللي بغيتوهم كبار كبروهم، بغيتوهم صغار صغروهم، وبقاو تزيدوا شوية هكا هكا باش كيتشققوا. احنا سالينا التكوار ديال الحريشات ديالنا، دابا غنخشيوهم الفران. كما كتشوفوا الحريشات ديالنا درناهم من التحت والعافية فوقهم حتى يتشقوا مزيان ويتحمروا، عاد غنطلعوهم الفوق. كما كتشوفوا الحريشات ديالنا ها هما بداو كيتشقوا كيتحمروا، غنخليهم يكملوا الطياب ونرجع معاكم. كتشوفوا الحريشات ديالنا ها هما طابوا كاملين، دابا غادي نطلعهم الفوق باش يطيبوا ليا من التحت. كيف ما كتشوفوا الحريشات ديالنا ها هما وجدوا. كنتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش ب les likes ديالكم. والا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة اشتركوا معنا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. والى اللقاء مع شواء اخرى ان شاء الله.